الاخوان، تبارك الله عليكم. اليوم معنا ML الاخوان، ال démarrage ما كاش، ما فيهاش ال démarrage اخوتي. كما كتشوفوا ها انت، السيارة ما كديماريش اخويا. وديما الاخوان كنوصيكم على هاد المشاكل ديال الماء، كنقول لكم بعدوا الماء على السيارات ديالكم الاخوان، حيت الماء راه الا دخل لك بشي calculateur راه يحمق لك الطوموبيل اخويا، سمعت؟ لهذا خويا العزيز غادي نوريكم واحد العفسة راها اللور. كاع الاخوان اللي عندهم سيارات بحال هاد ال ML هادي، وماشي غير ال ML، كاع السيارات ال quatre-quatre في المرسيدس، غادي نوريكم واحد اللقطه، واحد الجلدة خصكم تحيدوها الاخوان باش ما يوقع لكمش هاد المشكل اللي وقع لهاد السيد هذا. دركا السيارة ها انت والو، ال démarrage ما كانش اخويا، ما فيهاش. الاخوان لا ما راكش مابوني معنا تابونا اخويا باش يوصلك كل جديد، خلي شي like، تعليق، اعاده نشر الفيديو. يلا نشوفوا المشكل فين كان. نتوما الاخوان شوفوا الصام كي ولات بالماء، هاد رحنا غسلناه هاد الصام هذا، شوف ها هو، شوف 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 هاد la masse هذا، راه الطوموبيل صافي حمقت هبلت. تعرفوا علاش الاخوان؟ ها انتم شوفوا هاد الجلدة هادي، شوف كلشي فازق هنايا. علاش؟ حيت هاد الجلدة هادي كانت راكبه الاخوان. هاد الجلدة هادي حاولوا تكي عليها هكا، تكي عليها غير تحت كما تكيت عليها انا، باش ما تبقاش يجمع لك la malle الماء. شوف هنا الماء خويا، باش ما يبقاش يجمع لك la malle الماء بزاف، حاول تكي على هاد الجلدة هادي تقلعها، باش الماء اللي يطيح من هنا اللي هو مع بلاستيكه ديال الجراير والماء ديال السطح يهود يطيح في الارض. وديما الاخوان كنأكد عليكم على هاد les fiches الغلاض هادو في المرسيدس. شوف كي دار هاد ال fiche، شوف شوط اخويا، شوف شوف كيتشوط ياك. ديما الاخوان كنأكد عليكم في هاد les fiches هاد. انتم الاخوان كما قلت لكم، الا بغيت ديبانيو راسكم اخويا تجي démarrer direct باش ما تبقاش في الخلا en panne. ها انت غادي تجي غادي دير هذا plus هنايا كما كتشوف، وهذا غير غادي نشانتيوه هنا، غادي ديماري الطوموبيل. ها انت شوف اخويا، ها انت سكات عاود، ها انت شفت اخويا سكات عاود، ها انت. يلا الاخوان تحياتي لكم، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله، تبارك الله عليكم، وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد ان شاء الله مسبق.